كده. ربنا يخليكم وصباح الفل عليكم. بنقوم بقى واخدين هرس البيت ونقطع العيش للطيور، وراح نألف الطيور يا حبايب قلبي. وبصوا بقى شوفوا الخضرة عندنا عاملة ازاي والجو حلو ازاي. ربنا يخليكم ما يتحرمش منكم ابدا يا رب، ويفضلكم عيالكم يا حبايب قلبي. ودخلنا معاكم يا حبايب قلبي نألف الطيور اهيت. ويلا يا جماعة حبايب قلبي، حاجة بسيطة بس يلا ربنا يا رب يخليكم ويرزقكم ويخلي لكم عيالكم يا حبايب قلبي يا رب. جبنا البيض بتاع الفراخ، ويا رب يرزقكم ويرزقني. ويا حبايب قلبي ما حدش بيطلع السلم مرة واحدة يا حبايب قلبي، خطوة خطوة كده لما توصلوني يا حبايب قلبي. ربنا يخليكم وما يتحرمش منكم أبدا أبدا، وتبقوا